السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشوفوا مشتقات الدالة الأسية la dérivée de la fonction exponentielle. Comme d'habitude, je vais expliquer en arabe, ensuite en français. إذا غنشرح بالعربية ومن بعد غنشرح بالفرنسية. تنعرفوا بأن الدالة لوغاريتم هي واحد الدالة قابلة للاشتقاق على R نجمة زائد، والمشتقة ديالها ما تتنعدمش في هذا المجال في اغ نجمة زائد. لان كنا شنا هذا تنحي لكم على الفيديو ديال دراسة الدالة اللوغاريتم، غتلقاو فيه هادشي كامل، وبان مهما تكون اكس تنتمي لاغ نجمة زائد لوغ الاشتقاق ديالها في اكس راه هي واحد على اكس، وهي اكبر قطعا من صفر، بما ان اكس راها في اغ نجمة زائد اللي هي مجموعة تعريف الدالة اللوغاريتم. اذا كنحي لكم على الفيديو ديال دراسة الدالة اللوغاريتم، راه عندي في القناة، الا بغيتو تشوفوه راه كلشي تما على الدالة اللوغاريتم. اذا هنايا الدالة اللي العكسية ديال اللوغاريتم اللي هي اللي عندنا اكس عندها في الصورة اكسبونونسيال اكس حتى هي قابلة للاشتقاق على اغ، وعندنا مهما تكون اكس تنتمي لاغ الاشتقاق ديال الدالة العكسية ديال اللوغاريتم اللي هي الاكسبونونسيال هي واحد على اللوغاريتم الاشتقاق ديالها في الاكسبونونسيال ديال اكس. هذه حتى هي تنحي لكم على الفيديو ديال الدالة العكسية، راه فيه علاش هاد القاعدة. هاد القاعدة عندنا جوج شروط خصهم يكونوا عندنا باش نقدروا نطبقوا هاد القاعده. خص كاينه الداله والداله العكسيه. اذا اللوغاريتم هي الداله والداله العكسيه هي هذه. الشروط اللي خصها تكون، خص هذه تكون قابله للاشتقاق وفي مجموعه تعريفها، وخصها تكون ما تتنعدمش ايضا في مجموعه تعريفها. اذا عاد تنقدروا هاد جوج ديال الشروط تيمكنونا نقولوا بان الداله ديالها العكسيه حتى هي قابله للاشتقاق في مجموعه تعريفها، والاشتقاق ديال هاد الداله العكسيه راه هي واحد على اللوغاريتم الاشتقاق ديالو في الاكسبونونسيال ديال اكس، لان راه حنا شرطنا بان الداله المشتقه ديال اللوغاريتم راه لا تنعدم. اذا نقدروا نقسموا عليها. وباش في عجاله غنذكركم غير بسرعه بهذه القاعده ومنين جات في عجاله. واخا هادشي تيجيب لي الفيديو طويله، ولكن في عجاله غنسربيو. قلنا الداله مركب الدالتين، الداله والداله الاصليه تيعطيني اكس اف مركب اف موان زان دو اكس تعطيني اكس. كنقولوا في الفرنسيه بان لا كومبوزي دو لا فونكسيون دو سا ريسيبروك نو دون لا فونكسيون ايدونتيتي. اذا هنايا الا خديت الاشتقاق هذه تيساوي الاشتقاق هذه، وهذه شنو البلان ديالها؟ هذه هي اف ديال اف ناقص واحد ديال اكس كتساوي. اذا الاشتقاق ديال اكس راه هي واحد، هذه الاشتقاق ديالها راه هي اف مشتقه غناخدها في اف ناقص واحد لاكس، وغندير هذه حتى هي ديال اف ناقص واحد الاشتقاق ديالها في اكس كتساوي واحد. اذا اف ناقص واحد اللي هي الداله العكسيه ديال اف الاشتقاق ديالها في كيفاش كنشدوا الاشتقاق ديالها كناخذ هي واحد على، قلنا اف بريم راه قلنا الشرط بان الداله المشتقه ما خصهاش تكون منعدمه في مجموعه تعريفها. اذا اف بريم اف الداله المشتقه لاف راه غير منعدمه، اذا نقدر نقسم عليها ديال اف ناقص واحد لاكس.
وهذه هي القاعده اللي طبقنا حتى حنايا دابا هنايا بالضبط. هذه هي القاعده. الداله العكسيه هي ليكسبونونسيال، بغينا الاشتقاق ديال ليكسبونونسيال ياك، هي الداله العكسيه ديال اللوغاريتم، وهي كنشدو واحد على الداله اللي ماشي عكسي اللي قلنا اللوغاريتم دائما، لان فاش كنشد هنايا هذا غنشد هنايا بحال هنايا عندي اكس، حتى هنا خصها تكون اكس، هنا عندي ليكسبونونسيال اكس، هنا خص تكون عندي ليكسبونونسيال اكس. اذا هذه في عجاله غير باش تفهموا منين جات هذه القضيه. اذا عندنا واحد، عندنا الداله اللوغاريتم الاشتقاق ديالها راه هي واحد على اكس، اذا راه هي واحد ديال اكسبونونسيال اكس، راه هي واحد على اكسبونونسيال اكس. اذا غنضرب في مقلوب الكسر غتجيني تتساوي اكسبونونسيال اكس. عندي واحد مضروبه في اكسبونونسيال اكس على واحد غتعطيني اكسبونونسيال اكس. اذا مهما تكون اكس تنتمي لاغ راه اكسبونونسيال الاشتقاق ديالها راه هي اكسبونونسيال اكس. اذا هذه هي الداله المشتقه للداله الاكسبونونسيال، لان شفنا الداله الاكسبونونسيال معرفه مجموعه تعريفيه هي اخ. قلنا الاكسبونونسيال تيدخل على كل شيء، ما كاينش شي حاجه اللي ما تيدخلش عليها، تيدخل على اخ كامله. اذا مهما كانت اكس تنتمي لاخ راه الاشتقاق ديال الداله الاكسبونونسيال هي الاكسبونونسيال نيت. عندنا واحد الخاصيه، اش تقول هذه الخاصيه؟ بان الداله اللي كي اكس عندها في الصوره الاكسبونونسيال اكس راها قابله للاشتقاق على اخ كامله، وعندنا مهما تكون اكس تنتمي لاخ ليكسبونونسيال دي اكس الاشتقاق ديالها هي ليكسبونونسيال دو اكس. اذا هي نفس الشيء. هذه الخاصيه هي بحال اللي قلت هادشي اللي توصلنا. كنتيجه لهذه الخاصيه الا كانت عندك واحد الداله او قابله للاشتقاق على واحد المجال اذا هنايا بلا ما خص نعاودو عاوتاني كلشي، هنايا كنحطو الشرط غير على او خصها تكون غير قابله للاشتقاق على المجال اذا الداله اللي عندها كاكس عندها في الصوره اكسبونونسيال لي اكس راها قابله للاشتقاق على هذا المجال وعندنا مهما تكون اكس تنتمي ل ليكسبونونسيال ديال لي اكس الاشتقاق ديالها راه كنبدا باشتقاق هذه عاد اكسبونونسيال لي اكس. هذه كنتيجه الخاصيه اللي بينا دابا. الا خدينا ليكسبونونسيال فاش قلنا اكسبونونسيال اكس راه هي اكسبونونسيال اكس، ما يمكنش عاوتاني حتى هنا نديرو اكسبونونسيال لي اكس راه هي اكسبونونسيال لي اكس. راه هنايا عندنا واحد الداله اللي حتى هي خاصها بحال اللي قلتي هنايا، راه هنا بحال اللي قلتي حتى هنا عندي مركب دالتين ليكسبونونسيال و اي دو اكس، بحال اللي قلتي عندي ليكسبونونسيال غون او لي اكس. اذا فاش قلنا هذه راه تنسبق الاشتقاق ديال هذه وعاد تنشتق الاخرى، دونك غتجيني الداله المشتقه ل اكس اكسبونونسيال لي اكس. امثله على هذه القضيه، مثلا شدينا اللي عند الداله اللي عندها في الصوره ديال اكس اكسبونونسيال ناقص اكس، هذه حتى هي راها قابله للاشتقاق على اخ. حيت قلنا ليكسبونونسيال ما عندناش فيه مشكله، اكبر قطعا من صفر ليكسبونونسيال يعني واحد على ليكسبونونسيال اكس راه ما عندناش فيها مشكله. قلنا هي مجموعه تعريف اخ كامله ما كاينش مشكل. اذا راه الداله راه قابله للاشتقاق على اخ، وعندنا مهما تكون اكس تنتمي لاخ الاشتقاق هذه غندير الاشتقاق بعدد هذه
ناقص إكس الاشتقاق ديالها في إكسبونونسيال ناقص إكس. إذا الاشتقاق ديال ناقص إكس راه هي ناقص واحد في إكسبونونسيال ناقص إكس راه هي إكسبونونسيال ناقص إكس. إذا هذه كنتيجة لهاد الخاصية، هاد الخاصية، لأن هنايا راه حتى هنايا نقدر نشد ليكسبونونسيال ديال هاد الدالة ديال أو. ليكسبونونسيال ديال أو راه تا هو بحال لي مركب دالتين، بحال لي عندي إكسبونونسيال ديال أو لي إكس، وهادي عندي بغيت ندير لها لا ديريفي. اش غندير هي اكسبونونسيال ديريفي ديال او لي اكس وعاد في او ديريفي لي اكس. اذا راه هذه كنتيجه الخاصيه الاساسيه اللي درنا. عندنا عاوتاني مثلا هاد لا فونكسيون او اللي عندها كاكس اكس كاري زائد 4 إكس في مربع زائد 4. هذه حتى هي قابلة للاشتقاق على اغ كاملة. علاش؟ لأن هذا راه حدودية. تنعرفوا الحدوديات قابلة للاشتقاق في اغ كاملة. إذا بما أنها حدودية فهي قابلة للاشتقاق على اغ. وهاد لا فونكسيون اللي عندها كاكس اكسبونونسيال اكس كار حتى هي قابله للاشتقاق على اغ، لانها مركب دالتين قابلتين للاشتقاق في اغ كامله، اللي هي الحدوديه واللي هي الاكسبونونسيال والحدوديه. الاكسبونونسيال قابله للاشتقاق على اغ والحدوديه حتى هي على اغ. اذا هاد الداله راه قابله للاشتقاق على اغ. اذا مهما تكون اكس تنتمي لاغ راه الداله المشتقه لإكس راه كنبدا بالاشتقاق بهذه، راه هي إكس أس 2 زائد 4. الاشتقاق ديالها في إكسبونونسيال إكس أس 2 زائد 4. الاشتقاق هذه راه هي 2 إكس، وهذه بطبيعة الحال تتبقى الإكسبونونسيال ديال إكس كاري زائد 4. دابا غنشوفو الصراحه دابا هادشي شناه في الدرس عندكم واحد لا فيديو اللي كتهضر على الداله الاصليه. الداله لي فونكسيون. اذا الدوال الاصليه ديال لي كاكس في وعندنا الصوره ديالها اكسبونونسيال اكس على اخ هما الدوال اللي عندهم اللي كاكس اللي اكس عندها في الصوره اكسبونونسيال اكس زائد واحد الثابته باينه. الا شدينا ياك هذه هي الداله الاصليه نديروا لها الاشتقاق تعطينا الثابته الاشتقاق ديالها صفر، والاكسبونونسيال يعطينا الاكسبونونسيال. اذا كنرجعوا لهاد الداله. الا كانت عندي اي واحد الداله قابله للاشتقاق على واحد المجال اي، اذا دوك الدوال الاصليه ديال اف اللي عندها في الصوره الاشتقاق ديال او اكسبونونسيال او لي اكس في هذا المجال اي هما الدوال اللي معرفين على هذا المجال باش اف لي اكس هي الاكسبونونسيال ديال او دي اكس زائد الثابته. هانتوما نديرو حنايا هذا الطريق العكسي، نديرو الاشتقاق الثابته صفر. الاشتقاق هذه راه قلنا هي هذه الاشتقاق ديالها في الاكسبونونسيال ديال او لي اكس. اذا هذه راه داله اصليه لهذه، هذه داله اصليه لهذه. غندوزو لواحد تطبيق بسيط. هي قال لك حدد الدوال الاصليه ديال اف في اخ في الحالات التاليه: اف لي اكس هي اكسبونونسيال 4 اكس، و اف لي اكس هي 6 اكس اس 2 3 في 6 سي صافي 6 اكس اس 2 زائد 2 اكس. فوالا اكسبونونسيال 2 اكس اس 3 بلس زائد اكس اس 2 زائد شنو عندي هنايا ناقص 3 ولا زائد 3 غتعطينا نفس النتيجه حيت الثابته هي راه
إذا نبداو بهذه اف لي اكس تتساوي اكسبونونسيال 4 اكس. نقدر ناخد اف لي اكس راه هي 1 على 4 في 4 اكسبونونسيال ديال 4 اكس. هذه 4 اكسبونونسيال 4 اكس راه هي نقدر نكتبها ايضا هي 1 على 4 اكس ديريفي راه هي 4 اكسبونونسيال ديال 4 اكس. اوغ هذه شكون هي؟ فاش كنشد ديريف هاد الشيء اللي كاين هنا تيكون مشتق، وهذه شكون هي؟ الداله الاصليه راه هي هذه، ولكن عندي هاد 1 على 4 خصني ضروري نكتبها. اذا الداله الاصليه راه حتى هي معرفه على اخ وكتساوي 1 على 4 الاكسبونونسيال ديال 4 اكس زائد الثابته اللي هي، وهانتوما نديرو عاوتاني الطريق العكسي، نشتقو هذه ثابته الاشتقاق ديالها صفر. هذه الاشتقاق ديالها كنبدا بالاشتقاق هذه غيعطيني 4 الاكسبونونسيال ديال 4 اكس. 4 على 4 مشات غتبقى ليا اكسبونونسيال 4 اكس غتبقى ليا اكسبونونسيال 4 اكس. اذا هاد الداله راه عندها كداله اصليه 1 على 4 اكسبونونسيال 4 اكس زائد واحد ثابته. ديك الثابته تنتمي لاخ. ندوزو دابا لاخر تطبيق، وهي لكل اكس من اخ عندنا اف لي اكس هي 6 اكس اس 2 زائد 2 اكس ليكسبونونسيال ديال 2 اكس اس 3 زائد اكس اس 2 زائد 3. تنلاحظ بان الا اشتقيت هذه غنطيح نيشان في هذه. الا درت الاشتقاق لهذه غتعطيني هذه. اذا هذه ما هي الا الاشتقاق هذه، هي اذا هذه مشتقه في هذه. وعندنا القاعده الا كانت عندك الاشتقاق وداكشي اللي عندك هو اللي عندك في الاكسبونونسيال، ها هي عندنا هادشي اللي كاين هنا هو اللي مشتق هنايا، هادشي اللي مرفوع هنايا هو اللي مشتق هنايا. اذا الداله الاصليه شكون هي؟ راه هي الاكسبونونسيال ديال لي اكس زائد واحد ثابته. اذا هنايا الداله الاصليه راه هي الاكسبونونسيال ديال هادشي اللي الفوق زائد واحد ثابته. اذا غنحاول نشرح في عجاله بالفرنسيه. عندي الاكراه اللي كيكون هنايا في هذه القضيه الشرح باللغتين هي طول الفيديو، ولكن هادشي نزولا عن طلب واحد الشخص قالك بغى دروس بالفرنسيه. ما علينا. Alors aujourd'hui on a la dérivée de la fonction exponentielle. On parle de la dérivée de la fonction exponentielle. On a déjà étudié la fonction logarithme. Vous avez une vidéo sur l'étude de la fonction logarithme. On sait que la fonction logarithme est dérivable sur r étoile plus et sa fonction dérivée ne s'annule pas sur r étoile plus. Ça veut dire dérivable sur son domaine de définition et ne s'annule pas sur son domaine de définition. Et ces deux conditions, ces deux conditions sont nécessaires pour dire que sa fonction réciproque est aussi dérivable sur son domaine de définition, et on peut appliquer la règle de la fonction réciproque, la dérivée de la fonction réciproque. Là, j'ai expliqué ça déjà il y a quelques instants. Alors, je recommence d'une façon brève. Alors, vous savez, la fonction f et sa fonction f moins 1, la fonction réciproque. Alors, pour montrer cette règle, d'où il vient, voilà. F rend f moins 1 de x dérivé. On sait que f rend f moins 1, donc la composée de la fonction et de sa fonction réciproque, c'est la fonction identité. F rend f moins 1 de x égale à x. Donc, si on passe à la dérivée de ça, c'est x dérivé. Or, x dérivé, c'est 1. Donc, c'est f de f moins 1 de x dérivé est égal à 1. Or, ça, c'est f'.
de f moins 1 de x fois f moins 1 dérivé de x. Ça est égal à 1. Donc, f moins 1 dérivé de x est égal à 1 sur f' de f moins 1 de x. Je peux diviser parce qu'on a posé comme condition que f' ne s'annule pas sur son domaine de définition. Donc, voilà. Donc, on a f moins 1' de x. Donc, on a notre fonction réciproque du logarithme, c'est l'exponentielle. Donc, et notre f moins 1, c'est l'exponentielle. Donc, l'exponentielle dérivée de x est égal à 1 sur f'. Notre f, c'est le logarithme. Donc, c'est 1 sur logarithme dérivé de quoi? De f moins 1 de x, qui est l'exponentielle de x. On a dit que ici, f moins 1, c'est l'exponentielle de x. Voilà. Or, on sait que la dérivée de logarithme de x, c'est 1 sur x. Et l'on est de même pour la dérivée de l'exponentielle de x, c'est 1 sur exponentielle de x. Donc, ça devient 1 sur exponentielle de x. Donc, je multiplie par l'inverse de la fraction. Ça donne exponentielle x. Donc, quel que soit x appartenant à R, exponentielle x dérivée égale à l'exponentielle x. Voilà. Donc, cette propriété elle est très intéressante. La fonction kx en fait correspondre exponentielle x, elle est dérivable sur R, ça veut dire sur son domaine de définition. Et on a, quel que soit x appartenant à R, la dérivée de la fonction exponentielle, et c'est exponentielle x. La dérivée de exponentielle x égale à exponentielle x. Donc, comme résultat de cette propriété, c'est que si u est une fonction dérivable sur un intervalle i, la fonction kx en fait correspondre exponentielle u de x est dérivable sur i, et on a, quel que soit x appartenant à i, exponentielle u de x dérivée, c'est u' de x exponentielle u de x, et c'est bien évident puisque on peut elle est un résultat de cette propriété-là. Pourquoi? Parce que je peux ici considérer exponentielle de u de x, c'est comme une fonction composée. C'est exponentielle de u de x dérivée. Vous savez, donc exponentielle u de x dérivée, donc c'est l'exponentielle dérivée de u de x fois u' les x. Voilà. Donc, exponentielle u de x dérivée, donc c'est u' les x, exponentielle u de x. On va donner quelques exemples. Par exemple, la fonction kx, on fait correspondre exponentielle moins x. Je sais que moins x, la fonction kx, on fait correspondre moins x, je peux le considérer comme un polynôme. Elle est dérivable sur R en entier. Et donc, quel que soit x appartenant à R, exponentielle moins x dérivée est égal à moins x dérivée exponentielle moins x. Or, moins x dérivée, c'est moins 1. Moins 1 fois exponentielle moins x, donc c'est moins exponentielle moins x. Deuxièmement, la fonction u, kx, on fait correspondre x carré plus 4. C'est aussi une fonction polynôme, donc dérivable sur R en entier. Donc, on peut dire que quel que soit x appartenant à R, f' les x, f' de x est égal à x carré plus 4 dérivée exponentielle x carré plus 4. La dérivée de x carré plus 4, c'est 4, c'est 0, x carré, c'est 2x. Donc, 2x exponentielle x carré plus 4. Voilà. On passe maintenant à les fonctions primitives. Donc, il y a une relation entre dérivée et primitive. C'est vice-versa comme ça. Donc, les fonctions primitives qui à x on fait correspondre exponentielle de x sont les fonctions qui à x on fait correspondre
exponentielle x plus constante. Celle-là est définie sur R, de même ça, il est défini sur R. Si on fait le chemin inverse, si on dérive ça, la dérivée de la constante c'est 0, la dérivée de l'exponentielle, donc c'est l'exponentielle. Donc voilà. Maintenant, CU est une fonction dérivable sur un intervalle I. Alors les fonctions primitives de f, kx on fait correspondre u' de x exponentielle u de x sur I sont les fonctions définies sur I par f de x est égal à exponentielle u de x plus constante avec la constante appartenant à R. Si on fait le chemin inverse, on dérive ça. La dérivée de la constante, c'est 0. La dérivée de ça, on a déjà dit, c'est u' exponentielle de i de x. Donc, si la quantité qui est là est la même ici, mais dérivée, alors ça a pour primitive exponentielle u de x plus u de x plus constante. Voilà. On passe à des applications. Déterminer les fonctions primitives de f sur R dans les cas suivants. F de x égale à exponentielle 4x et f de x est égal à 6x au carré plus 2x exponentielle de 2x au cube plus x carré moins 3. Donc, on commence par ça. Je peux écrire f de x, c'est 1 quart fois 4. J'ai rien fait. 4 sur 4, c'est 1, donc j'ai rien fait. Et 1, c'est l'élément neutre pour la multiplication fois l'exponentielle 4x. Donc, c'est l'exponentielle 4x. J'ai rien fait. Or, je remarque que la dérivée de ça, c'est 4. Donc, je peux poser 4x dérivée. Exponentielle de 4x fois 1 quart. Or, ça, exactement ça, on l'a déjà vu, elle a comme primitive exponentielle 4x. Mais il ne faut pas ignorer le 1 quart, il faut le poser. Donc, f de x est égal à 1 quart exponentielle de 4x plus constante. Si on fait le chemin inverse, si on dérive, la dérivée de la constante, c'est 0. Et exponentielle 4x dérivée, c'est 4 avec le 1 quart. 4 sur 4, ça fait 1. Donc, ça donne exponentielle de 4x. Pour le deuxième exemple, on remarque que si on dérive cette quantité, on tombe exactement sur celle-là. La dérivée de ça, c'est ça. Donc, f de x, je peux l'écrire comme 2x à la puissance 3 plus x carré plus 3 dérivée exponentielle de 2x à la puissance 3 plus x carré plus 3. Or, ça, c'est exactement notre propriété. Ça a pour primitive exponentielle u de x. Donc, les fonctions primitives de la fonction f sur R sont les fonctions f définies sur R aussi par f de x est égal à exponentielle 2x carré plus x carré plus 3 plus c avec c une constante. إلى الملتقى.